على شوبينغ اكادير. مرحبا بكم من جديد، فيديو جديد. شوفوا انا عارفاكم عييتوا وتقهرتوا من الكوزينه والشغل ديال الكوزينه كلشي هادشي انا عارفه هادشي لانكم بحالي بحالكم. المهم صراحه عيينا من التماره ديال الكوزينه، من التكرفيس ديالها، كل صباح شنو نطيبوا شنو نوجدوا شنو غادي نديروا شكون اللي غيعاوننا كلشي هادشي. اليوم جبت لكم الحل ديالو. اليوم غتشوفوا هذا الحل صراحه واحد الحاجه اللي اكيد انكم كلكم العيالات غتهنوا من شي حاجه سميتها الكوزينه، شي حاجه سميتها مسح البوطه، شي حاجه سميتها الماعن، كلشي هادشي غتهناو منه. غادي تقولوا هذه اش كتخربق، واش نجيبوا شي وحده للدار؟ لا ما تجيبوا حتى وحده للدار تعاونكم، ما غادي تجيبوا حتى شي حد، فقط غتجيبوا واحد البارتيه غنوريها لكم، وهاد البارتيه هي اللي غتنفعكم. خليكم معايا باش تعرفوني علاش كنهضر. اكيد عارفيني دابا علاش كنهضر على هاد لاله الغزاله، ولا مهم هاد السيده اللي لا عمرها دار ما كتشكي، ما كتقول لك عييت، ما تقول لك حتى شي حاجه. اعطيها تخدم وتخدم ترونكيل، ما تزحم معاك في الكوزينه، بلاصتها صغيره. كلشي هو هذاك البنات. كنهضر على اش تيرموميكس كما كتشوفوا معايا. هذا هو الروبو العجيب، ولا كل واحد اش كيسميه. المهم هذه هي لاله الحداقه اللي غادي تعاوننا وغادي تخلينا نتهناو من شغلات الدار. تيرموميكس البنات، والله في هذا الوقت كلشي خاص يكون عنده تيرموميكس، خصوصا المراه الا كانت خدامه ولا كان عندك ديزونغاجمون، كنتي من اصحاب اليوتيوب. كلشي خاص يكون عندنا الترموميكس. صراحه شي حاجه اللي غادي تهنينا وغتخلينا مرتاحين. كما كتشوفوا راه كيمشي معاهم لي زاكسيسوار ديالهم، كلشي كاين هنا البنات. هانتوما غتشوفوا غنشرح لكم على كل حاجه. السيده اصلا اللي جابت لي الترموميكس غتشرح لينا ونستافدوا جميع. انا حتى حاجه ما غتخطاكمش، اي حاجه غتستافدوا منها الا خاصني ضروري نبارطاجيها معكم. نخليكم باش ما نطولش عليكم. غادي نقدم لكم مدام لطيفه، هي ما غاديش تبان معنا ولكن غتشرح لينا كلشي اللي عنده علاقه بالترموميكس. مرحبا بك مدام لطيفه عندي في الدار، وشكرا بزاف على هاد لاله مولاتي الغزاله. لا يخطيك وبصحتك، تستاهلي الجنه ونعيمها. وصراحه الترموميكس هو واحد الحاجه اللي كيقول لك الدار قبل الجار. نقول لكم انا الترموميكس قبل الدار، حق شي حاجه اللي انديسبونسابل. بلاصه ما تطلبي شي حاجه اللي ما غاديش تستعمليها في شي حاجه. كاين شي حوايج عندنا ما كنستعملوهمش. الترموميكس بنتك اللي ما ولدتيش صراحه سي كلك شوز دانديسبونسابل. كتعوض 12 اله. تهلاي في الميمه، تهلاي في خواتاتك، عطيهم كلشي وبارك عليك. انت غير ترموميكس يقضي لك الغرض، يقضي لك كلشي صراحه. كيبخر، كيسلق، كيقطع، كيطيب، كلشي. ما تهزي الهم البوطه تسالات، ما تهزي الهم البوطه خصني نقابلها، كتبروغراميه وكيقضي لك الغرض. صراحه هادشي عجبني فيه بزاف، خصوصا كما قلت لكم المراه اللي خدامه. يعني والله ما تصلح لينا غير الترموميكس. الو غادي تحلوا لينا مدام لطيفه، وغادي نشوفوا كلشي، وان شاء الله غنديروا دي غوسيت بهم باش هكا نتوما تفهموا علاش كنهضروا وتعرفوا المميزات. انا قلت من الاحسن نقربكم بهاد الاله، هكا غادي تفهموا اشنو كنقول لكم وغادي تعرفوا المميزات اكثر واكثر. دابا الترموميكس ملي كيجينا، اذا لو ترموميكس هو هذا لو بوكال الابيض، هذا هو لو ترموميكس، وهذا هو لو بوطون باش كيخدم لنا. وكما كتشوفوا هنايا الشعار ديال الشركه اللي هي فورفيك، اللي هي المانيا الصنع، وهي واحد الشركه اللي كاينه في المانيا، واللي كيقول المانيا كيقول الصح والعمل. اذا بالنسبه لاول حاجه غنبدا لكم من الفوق وحنا نازلين. اذا عندنا لو كوفركل ديال الترموميكس هو هذا، وفيه لو غوبلي دوزور، ومن سميتو باين هذا هو باش كنعبروا. راه فيه 50 ml، فيها 50 مليلتر، وفيه هنا الفوق حتى القدام 100 مليلتر، وفيه هذا لو غوتوار هنا باش ملي كتكبي كيتكب لك فاسيلمون. من بعد كنجيو لو بول، هذا هو لو بول ديال الترموميكس اللي فيه الماس ديالو تبارك الله، لي ماس ماضيين دقه بطله، وكيهز اكثر من 2 لتر. هاد لي تروك اللي عندنا هنايا هما اللي باش ملي كنسدو الترموميكس كيتسد عليهم باش ما كيتحركش، كيكون حاكم راسو ما كيتحرك ما والو. ندوزو للجهه الاخرى. عندنا لو فاروما، هذا هو لو فاروما. عندنا الكوفركل ديال الفاروما، عندنا لو بتي بلا، وعندنا لو فاروما الكبير. هذا لو فاروما هو ديال
لا فابور الا بغينا نسلقوا الخضره الحوت اللحم الدجاج نامبورط كوا. وراه كما شفتوا تبارك الله كبير وغارق. وكاين عندنا واحد لو دوزيام هذا باش لو بلاطو اللي كنديروا فيه حتى هو. ومن بعد كنسدوه هذا كنحيدوا لو غوبلي دوزور وكنحطوه فوق منه وكيكون هكا خدام. غنجيو لا سباتول. لا سباتول هي ديك المعلقه اللي عطاونا خاصه بالثيرموميكس، يعني ما يمكنش نقيسو الثيرموميكس بشي ماده من غير هاد لا سباتول ولا شي حاجه ديال السيليكون. يعني هو باش كنجمعوا هادشي مثلا اللي عندنا لداخل حتى ملي كنطحنوا كيطلعوا دابا تلقاوها كتكتب على الخطاط غاكلي لي باغوا، يعني ننزلوا داكشي اللي فيها بغينا نحركوا داكشي اللي وصلنا كنستعملوا لا سباتول. من بعد لا سباتول كاين عندنا لو فوي، داك الطراب اللي مولفين كيكون في لو باتور، هذا هو لو فوي ديال الثيرموميكس. كنجيبوه وكنلصقوه في الثيرموميكس هكا لاحظتوا، وكيتحط هنايا كندوروه شويه باش يشد راسو باش ما هانتوما شفتوا ما كنقدرش نجبدو، وكنتبعوا المقادير اللي عندنا. من بعد عندنا لو بانيي ديال السلق. هاد لو بانيي هذا كنديروا فيه خضيره، كنديروا فيه الروز، كنديروا فيه الكينوا، كنديروا فيه نامبورط كوا على حسب داكشي اللي بغينا نفورو. هذا كيتحط هكا وكنجيبوه يتدار هنايا، كنديروا الماء ولا على حسب الخضر داكشي اللي عندنا في المغرب وكنديروه هنايا وكنسدو الثيرموميكس ديالنا راه كنديروا هذا فوق منه وكنسدو. من بعد ملي كنبغيو نحيدوه كاين عندنا هاد لو تروك هذا في لا سباتول كما لاحظتوا، هو اللي كنجيو هنا كاين عندنا واحد التقيبه هنايا في البانيي وكنهزوا الحاجه ديالنا ما كنتحرقوا ما كيوقع لنا والو. الثيرموميكس راه ضرب حساب كلشي، لا من ناحيه لا سيكوريتي لا من ناحيه كلشي مضروب له الحساب، وكتحطوا فوق الفوق الطاول فوق لو بلاطو دو بور وكتخدم. من بعد كاين عندنا هذا ان اونتي بروجيكسيون، يعني مثلا ملي كدير شي حاجه اللي كطرطق مثلا مطيشه لاصوز مطيشه شي مريقه ولا شي حاجه كنحطوه فوق المغطى وكنديروا هكا وما كتوسخناش كاع. هنا كعرفتوا ملي كنطيبوا حتى في البوطاطيه بعض كاين الحوايج اللي كيطرطقوا كيوسخوا لنا الحيوط ديال حدا البوطه، هذا تدار بانه ما يوقع لنا والو، ما يكون عندنا والو. وعندنا اخر بياسه هذه ما كتجيش مع لو ثيرموميكس، هذه كتشرى. هذا هو الحاجه باش كنعزلوا مثلا اللحيمه، مثلا نصبنا شي حاجه وما بغيناش اللحم يتفرتس لينا بالماس كنديروا هكا وكنلصقوه لتحت وكيبقى تبقى لنا اللحيمه، كيبقى لنا مثلا الحمص ولا درنا الحريره مثلا داك اللي كنقولوا له الكاياس كيبقى الفوق ما كيهبطناش لتحت الماس وكيبقى لنا ناضي. وملي كنحطوا الحريره ديالنا كتكون كتحمر الوجه على حقها وطريقها. اذا وكيكون عندنا نورمالمون هذا هو اللي كيجي دايما، ولكن الا مثلا خلصتي كونطون لو ثيرموميكس كيجيو كادويات اخرين، كيعطيوك ان اوتر بول، كيعطيوك واحد لو بول اخر بالغطاء ديالو كلشي، كيعطيوك لو ليفر ديال لار كولينار ماروكان، وكيعطيوك لو كارطابل. دابا نوريوه لكم من بعد، راه هو فاش جبتو لاله ناديه لو كارطابل كتحركيه فاش ما بغيتي، سيري كونجي سيري سافري سيري عند مهمتك سيري عند عكوزتك، دائما السلاح ديالك معك. تبارك الله عليك، شكرا بزاف مدام لطيفه، صراحه الشرح ديالها بسيط بزاف وكتشرح بواحد الطريقه زوينه وكتحبب لك حتى الحاجه ما شاء الله عليها. المهم هادشي كلشي البنات راه كاين في هاد الثيرموميكس. ما نجي ما نقول انا بعدا راه صراحه انا عجبني الثيرموميكس بزاف، سورتو فيه هاد المزايا بزاف وما كنحتاجوش. اهم حاجه ما كنرونوش الماء، يعني يكفينا نرونو غير هاد الشيء فقط وترجعوا كل حاجه بلاصتها. يعني هذيك الروينه وهذيك الماء الكثار اللي كنجبدوا ما بقاوش. واهم ميزه قالت لي راه كيغسل راسو براسو، يعني ما كاينش علاش ديرونجاو نتوما. هادشي كلشي راه غتشرحوا لينا باقي، ونخليكم باش تكملوا معايا التتمه ديال الثيرموميكس. قولوا لي شكون هما لي فونكسيون اللي يخليوني نشري ثيرموميكس. اذا قبل ما نشوف لكم نشرح لكم بعد هذا لو طابلو دو بور. اذا عندنا هذا ليكرون تقريبا راه طابليت اللي فيه العبار ديال الطابليت. اذا لاحظوا كيعطينا الوقت. هذا لو كورسور هذا الوسطاني هذا خاص بالوقت، هذا الوسطاني خاص بدرجه الحراره، وهذا الاخير خاص بلي فيتيس والطريقه ديال اللي باش بغيتي تستعملي المواس، واش بغيتيهم يكونوا كيطحنوا ولا بغيتهم يكونوا غير كيخلطوا. من غير هذه لاحظتوا الا درنا هكا غنطيحوا في هذا لو طابلو. هادو هما الحوايج اللي كيدير لنا ثيرموميكس. لاحظوا اول حاجه عندنا لا بالانس سافو الميزان. الميزان ممكن تحطي اي حاجه وتعبري. باغ اكزومبل دابا نهزو غير لو ليفر ماروكان، احنا حطينا فوق منه ها هو عبرونا سون بروبليم، وميزان دقيق جدا وكيعبر حتى ل 6 كيلو.
من بعد الميزان عندنا لو بيتران. لو بيتران هو العجانه، كديري الوقت اللي بغيتي يتعجن وكدوري الكورسور ديال العجين ويعجن لك. صراحه صدقوني عجننا حتى شبعنا، واش الناس كيعجن تيشبعوا. ما عمري ما شفت بحال الخبز ديال تيرموميكس ما شاء الله، وكيسربي. هذا هو المهم، كيسربي. اذا من بعد لو بيتران عندنا لو توربو. لو توربو هو خاص باي حاجه قاصحه. من اليوم شري العطريه ديالك حبوب نقيه وطحنيها على يديك الدوغري اللي بغيتي والطريقه اللي بغيتي. الكون كيرجع غبره ما شاء الله على الطحين ديالو زوين. لو نيتواياج هذا هي ارتاحي واستريحي. لو نيتواياج كتخدمي به داكشي اللي بغيتي، كديروا فيه الماء شويه ديال لو برودوي دو فيسيل ويغسل راسو براسو بدون مشاكل. خوي الماء وها سيدي وديري قلبيه فعفق نزيه وخليه يقطع. لو ميكساج الا بغيتي تخلطي شي حاجه ميكسي، يعني تخلطي ولا تطحني شي حاجه. لا كويسون دي زو، ها رمضان جاي، ها هو كاين. اختي كوني مجبده في سدارك وقولي بنتي سيري تسلقي لي البيض، وكيسلق لك اللي بغيتي الصفر يبقى شويه ما طايبش، البيض يبقى، المهم اللي بغيتي واللي حبي اختاري وتخيري. لو بويوار بغيتي طيبي داك الشاليمو، داك البويوار نيس ديال الضو كنحيدوه وكيطيب لنا هو الماء بلا مشكل، كيبقى شادنا البلاصه في البوطاجي. دابا كنقولوا له الله يعاون. عندنا لي غيشوفاج، طيبي على لا وارتاحي، ويجي راجلك ويدير لي غيشوفاج، ما يوسخ الكوكوط، ما يوسخ لك الماء، يسخن داكشي بدرجه الحراره اللي بغا ويكب في الطبسيل. لي صوص، اي صوص طاحلك في البال كدار، من لا بيشاميل بالاشكال، لا مايونيز بالاشكال، الكاتشوب ما عمرك ما تعاودي تشريه، لا مايونيز ما عمرك ما تعاودي تشريها. المهم لا صوص اللي طاحلك في البال كاينين كتوبه خاصين بهم كيطيبوهم، كيديرها لك الترموميكس. عندنا الرايسر كوك، رايس سافو دير الروز بلونغلي، وكوكر يعني كيطيب الروز. الروز اللي عندك بسمتي، الصفر، الطويل، الابيض، كلاصي، اي روز كيتسلقوا لك وغزال. ما عمر الروز ما يعاود يتعجل لك وفي مده قياسيه. من بعد عندنا لا فيرمونطاسيون. لا فيرمونطاسيون يعني التخمار. عندك الياغورت، من اليوم ما تعاوديش تشري دانون بلا يدون مواد حافظات، كتصايبيه غزال على مزوينات والشكل والانواع في دانون اللي بغيتي. عندنا لا كويسون لونط، مثلا شي كرعين بغيتيهم يرجعوا زبده، شي لوبيا، شي حريره، المهم اي حاجه في هادشي ديالنا المغربي. كاينين وصفات خاصه بلا كويسون لونط، كتخدمي بالعشيه مثلا ولا بالليل تمشي تنعسي على خاطرك تنوضي الصباح كتلقاي الحاجه واجده وطيبه على حقها وطريقه. ما تخافي تحرق، ما تخافي ما طيبش، ما تخافيش غزاله. ولو سوفيد دابا هاد الانواع ديال الطبخ اللي خارجين دابا، كتاخذوا دي تروك مثلا غير في لو ساشي، دوك لي ساشي اليمونتير بحال الدجاج بحال الروز نابورت كوا، وكديرها فيه وكيطيب هو السوفيد. كتجبدي وتحلي الباكي ديالك وتاكلي بالصحه والراحه. شكرا بزاف حبيبتي، والله الا زعما الشرح ديالها كما قلت لكم البنات كتشرح بشويه واستفدنا بزاف من المعلومات اللي عطاتنا. الوغ حنا غادي نشوفوا شنو غادي نزيدوكم كمعلومات، وان شاء الله غندير لكم دو فيديو لان ما نقدرش نجمع لكم كلشي في فيديو واحد. غندير لكم فيديو فيه الشرح ديال الترموميكس وشنو غتستافدوا منه الا جبتوه للدار، وفيديو الاخر الوصفات اللي كيديرها الترموميكس. بغيتكم تشوفوا معايا كمثال، راه كاين مجموعه ديال الكتب، ولكن حنا مغاربه نعطيو القيمه للكتاب ديالنا ديال المغربي. وفخر لينا اننا حنا المغاربه اثرنا على الناس ديال الالمان لدرجه انهم خرجوا ان ليفر سبيسيال لاغ كولينير ماروكان. ما غاديش نشرح لكم حقاش وكنشرح فيه حتى 20 ساعه ما كافياش. انا غنعطيكم بصفه عامه واحد النبذه عليه. اللي بغيتكم تعرفوا هو ان فيه لي سوب، كاع لي سوب ماروكان، لي صوص اللي كنحتاجو حنا المغاربه، لي زونطري ولي سالاد اي تو، لي باستيلا والبريوات اللي كنديروا كاع كاملين، لي بلا برينسيبو، من الدجاج، من الرفيسه، من الطنجيه، من القنون، من لي كوكلي، كلشي كاين فيه. وعندنا لي ديسير لي كونفيتور، وعندنا لي غاتو اي لي بيتي بسكوي. وبخلاصه صدقوني انه ممكن ديروا اتاي الترموميكس. يعني شي نهار الا تسالى البوطه مع الصباح ما تهزيش الهم، تنوضي تبدليها لو تي فير على فاسون ترموميكس. هذه زوينه هذه. تبارك الله عليك، شكرا بزاف مدام لطيفه. المهم غادي تقول لكم مدام لطيفه اللي بغات الترموميكس فين غتواصل معها، وانا دايوغ غادي نخلي لكم كلشي معلومات من الاول د لا فيديو حتى الاخر د لا فيديو. المهم هي دابا غادي ندوي لكم. الوغ اللي بغات الترموميكس يكونتاكتيني في لو كونت انستغرام ديالي بونور باي ترموميكس. وصدقوني نهار يدخل له الترموميكس من الباب لو بونور والسعاده كتدخل، لقاش ما كتبقايش تنقري على الشغل. اذا واللي بغى النمره ديال التليفون راه غادي تلقى تخليها لكم لاله ناديه. ومرحبا بكم، سواء بغيتي تشري ولا ما بغيتيش تشري، بغيتي تعرف اي معلومه، بغيتي نجي لعندكم وندير لكم اون ديمونستراسيون بحال دابا انا ناديه الله يرضي عليها، اللي بغيتو مرحبا. وما تنساوش الانستغرام ديالي بونور باي ترموميكس.
شكرا بزاف. المهم غادي نخلي لكم الانستغرام ديالها وغادي نخلي لكم رقم الهاتف ديالها باش اللي بغاها كيتواصل معها تجيكم سهله. وخليكم ان شاء الله حتى الفيديو الماجي اللي غادي نحضروا فيه الوصفات بالتمام. هذا هو الكارطابل ديالو فاش كيتمونطا. اذا كنحطوه هنايا عندك دوك، سمحي لي، كناخذوا لو ليفر ماروكان اللي عندنا هنايا كنحطوه هنا في الجنب، كنحطوا هذه هنايا باش كنحميو الشاشه ديالنا. لا سباتول كنديروها في هذا الجيب هكا وكنسدو. لو فاغوما راه مكتوب نستعملو حتى مره اخرى ان شاء الله. لو فاغوما كنديرو هنا النور كندخلو وكنسدو. وها الترموميكس ديالنا ناظر مستعد يمشي معنا حتى هو فاكونس. صراحه زوين. المعينات كاملين كاينين فيه، ما كتشديو واعن، ما كتكثروا الشطون. هادشي